اهلا اهلا ابو علي، تفضل تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يساعدك. اهلا ابو علي. يلا. اجى عمكم ابو علي. هلا عمو، هلا. الله يساعدك. لو جينا عبر الواي فاي عمو كلمة نفسك. اهلا عمو، لو جينا عبر الواي فاي. ما واصل. هلا عمو. استريح استريح. استريح عمي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. ابويا علاوي، قوم جيب شاي لعمك. بابا، انت قلت لي عمو الله بالخير؟ العفو، الله بالخير ابو علي. الله بالخير. بخير عمو. اجيت ذاك اليوم قلت لك عليها الغرفة، بالك يمي؟ يا ابو علي تفضل. قلت لك على الغرفة جبناها زينة، بس طلعت تعبانة. ما ادري بيها من جابوها، بس من جيت شفتها تعبانة، كلش تعبانة. انت وياي؟ لا. ابو علي، وياك وياك. اي، جبناها تعبانة، بس هسه انت بصفتك نجار يعني نرجعها شلون؟ يعني ما اعرف. بقي اصلحها. انا احكي لك، بالك يمي لو وين؟ اي، بالي يمك، موافق موافق. انا شنو موافق؟ على نصالحهم. صالح من؟ انا وين احكي؟ انت وين تحكي؟ ها ابو علي، قول. هذا الغرفة اللي اقول لك عليها تصدقون تكذبون، اذا تبون هيجي ذول شو يطلعون؟ 24 ساعة مضيعين عمركم بهاي اللغوة هاي وهاي اللعب هذا. ضيعتوا حياتكم وعمركم هال 24 ساعة متين بيها، صدق تكذبون. صدق امير المؤمنين عليه الصلاة والسلام عندما قال: شر ما ضيع به العمر اللعب. حكيك صحيح ابو علي. ابويا فاضل، علاوي، تركوا الموبايلات، تركوهن. ويا عنده هجمة. تركوهن، عوفوا الهجمة، تركوهن تركوهن. اترك اتركهن اتركهن. بابا، بس المسلسل. يا مسلسل يا مسلسل عمي، احنا صدق ضيعنا عمرنا بهاي السوالف. نزل موبايل، ذبه ذبه ذب الموبايلات، مثل ما ذكر عمكم حديث الامام علي: شر ما ضيع فيه العمر اللعب.